السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا لسبة حلو بيقوم برسم الكوع اللي هو القلبو. ده ممكن نستخدمه في التكييف، ممكن نستخدمه في الصحي، في أي حاجة احنا عايزينها. هستدعي اللسب اسمه قلبو دوت LSB طبعا. تمام. أو من تولز لود ابلكيشن، وببدأ أكتب E4 الاختصار بتاعه. بيقول لي حدد الضلع البعيد من المين، بحدده. طب حدد الضلع القريب من الضلع من البرانش، يعني الضلع القريب من المين للبرانش اللي هو. تحدد بقى اقرب ضلع من البرانشة للمين اللي هو دوت. حدد ابعد ضلع بقى الاخير اهو. بلاقي القوة اترسم لي بطريقة سهلة وبسيطة وما خدش مننا وقت.